بتفتش علينا لأنك محبة ومنفتش على غيرك لأنه عنا شراهة. بتفتش علينا لأنك محبة ومنفتش على غيرك لأنه عنا طمع. لو منعرف حقيقة الطموح ما كنا فتشنا إلا عليك، والطمع بيخنق. ربي مدري ليه منخاف من البرد ومنوقف، ومدري ليه منخاف من الشوب ومنوقف. غريب، دايما منلاقي عذر. اليوم برد، اليوم شوب، هون برية وهون كتير خضار. غريب، هون بلكي في أعشاب سامة، هونيك ما في ولا لقمة، وهون بلكي في مرض، وهونيك بلكي في جوع. وليش يا رب منضل عايشين على البلكي؟ ليش ما منعيش على البركة، على بركتك يلي بتحب الكل؟ إلك المجد، آمين.